فإذا وقع حسين إذا حسين. قول تاني. الفلك برضه. هو سيب إذا قدامك خالص. حسين. قل أعوذ بالله من شر ما خلق من شر كل شيء. قل أمي أعوذ. قل أعوذ من شر غاسق. لا النفسات من شر عشان غلطتين سورة إخلاص برضه. ايه؟ سورة إخلاص بير. سورة إخلاص. ليه؟ سورة إخلاص. سورة إخلاص. الإخلاص لا لا حافظ الإخلاص. ولا إذا جاء نصر الله والفتح. ورأيت الناس يدخلون في الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفرون أو كان توابا. سورة إخلاص. قل هو الله أحد. والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قولي الناس كده. سورة الناس. قل أعوذ برب الناس. أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من شر الناس. الكافرون